دونك نكملو كما شفنا في الفيديوهات السابقة. فاحنا في هذا الدرس هذا كنحاول نحددو ليكواسيون ديال اون دروات. كومون تروفي ليكواسيون ديال اون دروات. دونك شفنا لا بروميير ميثود هي فاش كيكون عندي دو بوين ولا اون دروات كي باس باغ دو بوين، عرفنا كيفاش كنحددو ليكواسيون ديالهم. دابا غادي نشوفو شفنا لا ميثود الثانيه فاش كيكون عندي ان بوين كي ابارتيان لا دروات اي يعني واحد النقطه كتنتمي لهذاك المستقيم اي اون دروات باراليل زائد واحد المستقيم يكون كيوازيه. دابا غادي نشوفو الطريقه الثالثه هي فاش كيكون عندي une droite qui passe par un point et une droite qui est perpendiculaire à elle. Donc يعني غادي نشوفو واحد المستقيم فوقاش نحددو معادلة مستقيم باش إلا كانت عندي نقطة كتنتمي للمستقيم زائد مستقيم عمودي عليه. داكور. دونك الطريقة هي كالآتي باش نحدد ليكواسيون ديال نابورت كيل دغوات. هذه حاجة اتفقنا عليها في الفيديوهات السابقة أن ليكواسيون ديال واحد لا دغوات راه كتكتب على هذا الشكل mx plus p. دونك شنو كيبقى ليا؟ كيبقى ليا نحدد لو كوفيسيون ديريكتور m ونحدد لو p. دونك هادو كيكونوا اعداد ثابته خصني نحددهم. دونك في هاد الفيديو فاحنا غادي نشوفوا الا كانت عندي اون دغوات d لي ليكواسيون ديالها y كتساوي ليا m prime fois x plus p prime tel que هاد d il est parallèle لواحد لا دغوات دلتا اللي بغينا نحددو ليها ليكواسيون ديالها. دونك حنا شنو ما كنعرفوش ليكواسيون ديال هاد دلتا وليكواسيون ديال هاد دي. دونك باردون هنايا ماشي باراليل. دونك حنا غادي نشوفو هنايا بيربونديكولير. باراليل سي الفيديو اللي سبق هذا. دونك لا دغوات دي il est perpendiculaire à la droite delta. d'accord. c'est-à-dire عندي واحد لا دغوات بحال هكا وعندي اون دغوات هاهي اون دغوات دلتا وعندي اون دغوات دي. اشنو بيناتهم العلاقه اللي بيناتهم؟ ils sont perpendiculaires. l'équation ديال d هي y كتساوي ليا m prime x plus p prime و دلتا اللي بغينا نحددو ليها l'équation ديالها هي mx plus p. دابا شكون اللي ما كنعرفوش؟ حنا ما كنعرفوش m اي p وهو كيعطيني اون دغوات دي اللي عموديه على دلتا. كنعرف ام بريم ديالها وتنعرف بي ديالها. وشنا هي الكونديسيون؟ يعني اون دغوات باراليل بيربونديكولير ما كافيانيش، خصني ان بوين ام يكون كينتمي لهاد لا دغوات اكس ام y ام. داكوغ تكون كتنتمي ليا لهاد لا دغوات. دونك الحاجه الاولى اللي خصهم يعطيوني سي لا دغوات بيربونديكولير. الحاجه الثانيه سي سوا ام un point de coordonnées xm ym qui appartient لهاد الدلتا اللي بغينا نحددو ليها ليكواسيون ديالها. دونك لا ميثود اللي كندير باش نلقى ولا بوغ ريزودر هاد لي زيكواسيون اللي يعني اللي على هاد الشكل ولا لي زيكزيرسيس اللي فيهم هاد لي كونديسيون هادو سي اون سي كو دلتا ليكواسيون ديال لا دروات دلتا اللي كنقلبو عليها راه دايما كتكتب على الشكل mx plus p. داكوغ. دونك من بعد شنو خصني نحدد؟ خصني نحدد m وخصني نحدد p. شكون اللي غادي يحدد ليا p؟ سي لو بوين كي ابارتيان لدلتا. وشكون اللي غادي يحدد ليا m؟ سي لا دغوات كي بيربونديكولير. داكوغ. دونك الشروط اللي عندي او لا يعني القاعده اللي عندي الا كان دي بيربونديكولير ا دلتا، دونك الا كانوا هادو متعامدين فكاينه واحد العلاقه ما بين لو كوفيسيون ديريكتور ديال دلتا و لو كوفيسيون ديريكتور ديال دي اللي هي m fois m prime égale à moins 1. et donc m ديال دلتا ديالي شحال غتساوي ليا؟ غتساوي ليا moins 1 sur m prime. داكوغ. وهاني كنكون حددت لو بروميير اللي هو لو بوين m لو كوفيسيون ديريكتور ولا لا بونت. داكوغ. شنو بقى لينا؟ نحددو لو بوين p.
Donc pour déterminer m هنايا pour déterminer p كنعرفوا ان p donc هاد la relation c'est صالحه ليا في كاع les méthodes اللي شفنا حتى من قبل. donc c'est ym moins m fois xm. donc هذه هي الطريقه باش كنحدد p. دونك غادي نشوفوا لا سيري اللي عطيتكم ديال يعني لا سيري اللي عطيتكم اللي جديد في يعني اللي ما كايناش عنده لا سيري فهو انا غادي نخليها في صندوق الوصف. غادي يدخل غادي نخلي لكم واحد الموقع اللي غادي تلقاو فيه الدروس والفيديوهات وغادي تلقاو فيه حتى هاد لي سيري اللي تنخدموهم دابا. دونك غادي نمشيو لهاد ليكزيرسيس 4. دونك ليكزيرسيس 4 شنو عطاني فيه؟ عطاني لو بروميير كا. دونك غادي نديرو ان اكزومبل. دونك ليكزومبل غادي نخدموه بليكزيرسيس 4. دونك اكزيرسيس 4 ديال لا سيري اللي عطيتكم اكزيرسيس 4. دونك في ليكزيرسيس 4 فاحنا غادي نمشيو لو بروميير كا. دونك قال لي حدد ليكواسيون ديال دلتا ديتيرمينون ليكواسيون دو دلتا اللي قلنا دائما واخا ما يعطيها لياش فيها كنعرفوها حنا انك كتكتب على هذا الشكل mx plus p tel que الشروط اللي عطاني m ذات الاحداثيات 0,5 il appartient à delta et la droite d d'équation y égale 2x moins 5 tel que d راها perpendiculaire à delta. دونك انطلاقا من هاد المعطيات فهو عطاني هنايا شنو عطاني m وعطاني لا دغوات بيربونديكولير. دونك اوتوماتيكمون باش غادي نمشي نحدد انا ليكواسيون دو دلتا فقلنا ليكواسيون دو دلتا كتكتب على هاد الشكل و m شنو كيساوي ليا سي موان 1 sur m بريم. شنو هو m بريم؟ هو سي لو كوفيسيون ديريكتور ديال دي ديال المستقيم العمودي عليه. دونك غادي نمشي هنايا on sait باش نجاوب دونك لا ريبونس. On sait que l'équation de delta s'écrit كتكتب على هذا الشكل y égale mx plus p. دونك الحاجة الأولى déterminons m. نمشيو نحددو هاد m شحال تيساوي. اشنو عطاوني هما؟ ما عطاونيش دابا باراليل عطاوني perpendiculaire. On a D est perpendiculaire à delta. Donc M ديال دلتا شنو كتساوي؟ قلنا سي على حساب القاعدة اللي شفنا هنايا سي ناقص واحد على ام بريم. دونك سي ناقص واحد سور ام بريم. ام بريم شحال كتساوي في هاد ليكزيرسيس اللي عطاوني ولا في هاد ليكزومبل؟ قلنا ام بريم غادي نرجع نشوف ليكواسيون ديال دي ها هي ام بريم شحال كتساوي سي 2. دونك ام بريم ايكال ا 2 دو ام شحال غتساوي سي موان 1 سور 2. غادي نعاود ام بريم بالقيمه ديالو. انا لقيت ام ديال دلتا انا لقيت انا لقيت لو بوين ولا لو كوفيسيون ديريكتور. دونك الحاجة الثانية شنو بقى لينا؟ cherchons ولا déterminons quoi؟ déterminons p. هاد p شحال تيساوي؟ قلنا سولون شنو شفنا دابا سولون يعني لا غولاسيون ولا لا ميثود اللي عطينا هنايا سي p شنو كتساوي ليا سي ym moins m fois xm. دونك غادي نكتبها. دونك p كتساوي ليا ym moins m fois xm ونمشي نقلب على ym و m و xm باش نحسب باش ندير لي كالكول ديالي. ym شحال كتساوي؟ عطاوني لو بوين اللي كينتمي ليا شنو هو سي لو بوين m ها xm ها ym شحال كتساوي سي 5 موان m شحال حسبناه سي موان 1 demi فوا xm شحال كتساوي ليا سي xm كتساوي ليا 0 دونك فوا 0. دونك 5 موان
moins 1 c'est plus 1 demi fois 0 هي 0 هذا كله غادي يعطيني 0 دونك بي شحال كتساوي ليا كتساوي ليا 5 très bien donc بي كتساوي 5 alors هاد دلتا ليكواسيون ديالو هاد دلتا كنرجع نكتب دابا ليكواسيون اللي عطينا نرجعو نكتبوها ولكن نعوض ام و بي بالقيم اللي لقيت y ام شحال لقيناها سي moins 1 demi fois x plus p شحال لقينا في p لقينا 5 et voilà donc انا لقيت ليكواسيون ديال لا دروات حد هنايا كنوصل نعطي ليكواسيون ديال لا دروات دلتا اللي طلب مني انا ساليت يعني التمرين ديالي وعطيت ليكواسيون ريدويت ديال هاد لا دروات هادي d'accord donc faisons un deuxième exemple donc le même exercice l'exemple 2 شوفوا l'exemple 2 اشنو عطاني donc عطاني في l'exemple 2 c'est delta elle passe par le point 5 0 et la droite les perpendiculaires عليها نقولوا delta l'équation ديالها كتساوي 2x pardon كتساوي x moins 5 donc delta كتساوي ليا x moins 1 شنو بغينا نحددو حنايا بغينا نحددو ليكواسيون ديال واحد لا دغوات كدوز من هاد النقطه وعموديه على هاد لا دغوات perpendiculaire à cette droite delta donc اشنو كنعرفو donc la réponse ديالي شنو غادي تكون donc soit D une droite d'équation y كتساوي mx plus p on a m de coordonnées 5 0 appartient لهاد D et delta اللي عطينا ليكواسيون ديالو هنايا مالو c'est perpendiculaire à هاد لا دغوات D اللي بغينا نحددو لها ليكواسيون ديالها d'accord donc déterminons m et déterminons p donc القاعده اللي قريناها شنو donc عندي delta est perpendiculaire à D c'est-à-dire m اللي هو le coefficient directeur دابا ديال D شحال كيساوي c'est moins 1 sur m prime و m prime شنو هو c'est le coefficient directeur ديال delta donc application numérique غادي نرجع لدلتا نشوف m prime هنا راه ما كاين والو قلنا هنا سي x moins 5 دونك شنو كاين هنايا دونك سي x دونك العدد اللي مضروب في x هنايا سي هو واحد دونك سي moins 1 m prime شحال كتساوي واحد moins 1 sur 1 d'accord هي moins 1 انا لقيت لو coefficient directeur اشنو بقى ليا نحدد P donc P donc déterminons P ولا P شنو كتساوي ليا سي كتساوي ليا YM شنو هي M donc سي هو لو بوين اللي كينتمي لهاد D donc YM كتساوي ليا moins M fois XM application numérique غادي نمشي نشوف لو بوين M YM شحال تيساوي سي 0 moins m شحال لقينا moins 1 xm شحال لقينا في xm شحال عندي ها xm c'est 5 donc 0 moins fois moins c'est plus 1 fois 5 donc c'est plus 1 fois 5 اللي هي 5 حتى هنايا لقينا p كيساوي ليا 5 واش ساليت ليكزيرسيس طبعا مازال ما ساليتش ليكزيرسيس حيت خصني نعطي شنو الجواب ديال السؤال ديالو شنو هو السؤال اللي سولني باش نلقى ليكواسيون دو لا دروات دو ليكواسيون دو دلتا فوالا ليكواسيون دو دي دابا سميناه دي ليكواسيون دو دي شنو هي سي y تتساوي ام شحال لقينا ونا تروفي moins 1 fois x donc c'est moins 1 fois x هي moins x plus p شحال لقينا في p on a trouvé
5. Donc d'accord. Voilà, donc j'ai donné l'équation réduite de D, il y a moins x plus 5. هكا كنكونوا قرينا donc la méthode الثالثه ديال comment trouver l'équation ديال une droite كيفاش كنلقاو l'équation ديال une droite. احنا لقينا l'équation ديال la droite ديالي. Et voilà, j'ai terminé mon exercice. ونمشيو يعني les exercices اخرين ان شاء الله.